الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن وحافظوا على أداء الفرائض والسنن ألا وإن الله تعالى جعل هذه الأعياد إقامة لذكره وتذكارا للجنان فأكثروا ذكر الله وما والله وزكوا أنفسكم بالتوبة وطهروها وأيقظوها من سنة الغفلات وذكروها فإن لكم موعدا لن تخلفوا وموقفا بين يدي الله تعالى لا بد أن تقفوا الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد